كل عام وانتم بخير، واضحى مبارك علينا وعليكم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله العيد الجاي بتكون سوريا بخير واهلها بخير يا رب. ان شاء الله اضحى مبارك على الجميع وعلى سوريا وعلى الجيش العربي السوري وقائد الوطن، وان شاء الله بنضل بخير وسلامه للايام الجاية، وان شاء الله نامل السنة الجاية يكون احسن الوضع بسوريا. اضحى مبارك، وان شاء الله كل عام وانتم بخير، وقائدنا بخير، وسوريا بخير، وجيشنا بخير، والعيد القادم ان شاء الله بتكون سوريا اجمل ما بتكون، اجمل بلد بالعالم، والناس كلها بخير وتعيش بخير وبمحبه، وكل عام وانتم بخير. ان شاء الله كل عام وانتم بخير، وسوريا بالف خير، وقائدنا سيادة الرئيس بشار بالف الف خير، وينعاد على الامة العربية بالخير والسلام يا رب.